سلام نعخم يخونا بملا كورنعة عالم كوينكم على حبريتات دقول زينات كتات لفتوات تعزبتي نسألوس حموشت نحاسة كلا تشان عصر شو من تنعم تمرت الزواد النعم الزيناتات حيزنا قريبنا لنا سنعم كتتالكم بمعدام بقطتانا بزرزر زينا كنسقركم بتي فلما يزيننا نتنجمر دحري عبر يستفزم متقعتي درون 32 نبرتن لعلي عسران سلستن عبالات سليان أب تحت قطوط روعي لهم بل 4 حاسة كل تشان عصر شو من تنعم تمرت نقهو أب ريال لماطا أب لعلي عطوقات حوحات بستفزم 4 زور ناي درون دبداب أب لعلي أمر رحان تتكواسي مورتارن نايموتن أكال قدات نبز حيوم نسألأي حبري تحليفكم هيبكم بزبل مخنيات 32 نايتي كباب نبرتي بمنقستي عطوقات تابع قطوطر وعيلو مالو نتناي درون متقعتي كاب مريت حبريتا بمأكاب زمرحون زت حبابرون لعلي عسران سلستن ناي سليا عبالات بسراويت تقراي تتحيزو مالو على 4 حاسة كلتا شحناصر شمونتن عام تمرت نقهو ساعتي كلتا بيلو أبا وردا ريال لماطا مروا بزبحال بوتا أبل على زركب عطوقات حوحات ب4 زور ناي درون طقعات مفز آموز زكاريو فتي متقعتي أبل على تتكواسي مرتارن لعلو تمر رحان ناي موتن كبيدني أكال قداتن زبطحن تخون نزي سعيفو دما نزلعي حبر تحليفكم هيفكم بزبل مخنيات 32 نايت خباب نبرتي أب تحت قططر كمزو علو منجتات قليزوم بتوساخي نتابر يستخايد دبداب درون زت حبابرون كاب مريت حبريتا زكبو زنبرون لعلي عسران سلستن نايس اللي أبالات بسراويت تقراي أب قططر كمزو علو زي رخمنا يحابريتا عامل كيتوم بمسارتي استرخب مرداتا زتتحزو عبالات سليا شدوشة سبات حبريتا زكبو سلسة كاب سراويت مكلقال سلسة دما كاب TPF زترخبو خوينم كلتا ناي سليا سب مويا دما نتي زكب حبريتا زمرحو زقمقمون زتنتونن كام زتتحزو تقليزو عسرتا كلتا عب مريت بنتفات زنكس أغوصو عبالاتي كاب مكلاكيان TPF زتأكبو سلسة ناي تكنيك سب مويا عب ماخل حبريتا درون منقسي بغضة حبريتا زلأخو نبرو تتحيزو مالو زفصام زي أبا وشتي مسمر زلو ناي سليان ጸጥታ ነስጋቲ ክንደይ ናይ ዛከል ዘተሐሳስብ ምዃኑ ዘርኢ ከም ዝኾነ ውሽጣዊ ጽሬት ብዘይን ሕስያ ክካይድ ከም ዝግባ እቲ ዝወጽ ሓበሬታ የመላኽትም أب شررنا زغسول عبالات أرمي 13 بأوروبولان ناب هوسبيتال طور حيلو تتوسيدوم حكم ناي قبرلو ما كمزلو جنرال ودان طورغليزوم سراويتي ميكل خال إثيوبيا بكباب شررنا بزيت خايدو وق زغسولو عبالات أرمي 13 سراويتي تقراي بأوروبولان ناب أديس أبا هوسبيتال طور حيلو بمئتاو هزوز حكم ناو كنكن يقبرلو مالو ونعزازي حيل سلام تقراي جنرال ودان طرو اتي سقمتي نايت سراويت العلو سبعونتن وتدراو مويا سنة مقبارن زرع مخوانو قليزو لون اتو مزوغسولو تواقعاتي هزوزون العلن حكمنا وكنكن نخرخبو بمحساب بالعلو تنقاغي بأوروبولان نابوانا ماخل حكمنا وتدراتي كمز تقعزو تحبير لون بمسرت نيتوانا عزازي حيل سلام تقراي أب معراب تقراي أب كباب شررين أب استخايد وقز قصلو نيحوحات أرمي 13 عطوقات بسراويت مكل خال إثيوبيا بأوروبلان تزعينهم ناب أديس أبا زركب لعلوي هوسبيتال طور حيلوشنا تبهلنا بزفلت آتيوم كمزلو قليزوم زي سقمت زي علم لخاونا وقع حقتاتن سواو متكلاتن بزحلو من قدي زفتصة بمخوان تقليز زلوم وصيحون أب تاريخ تقراي أب حدا عمدو كينات لعلي شدو شميت تقارو تماريخو ما يفلطون زبالن تخون أبزي حوحات زمرحو كينات زي ساتفو زلو سراويت زي آمونو لو كام زخوانو قليز اللهم بخالي الزينة سراويت إيرترا بقرباوان أديس أبا كم زقوصاصر زملاخت حبريتا وصيو كاب بلصقنا زوص حوي كاب ولديا تبغيتا أديس أبا معلبيا غيرنا يلنا زبل سرعات هقدف كوينات كاب دنبنا أرحيقنا يلنا كبل قليزوم بزوصانا يتل من خدر لنا صمد فتيرنا دمات ياستلالفا كم زغيرو زحبره سرعت هقدف تقراي قدما جنبار كتكون بمسراح إيرترا نصاصيرو زنبر حدقا أنفوتو كم زتأمززو عقاليعو كاب أديس أبابا حدا شحن 250 كيلومتر رحقات تغميتو أديس أبابا بقرباوان كأتو إيه تصبوي نزبل زلوتي سرعات أديس أبابا بقرباوان كأتو إيه تصبوي نزبل زلوتي سرعات ملختو بتوم كم فتاتو بلا فليت اللوم صمدو
ዝበሃል ሓበራዊ ጥምረት ብምፍጣር 4 ኪሎ ክነኣቲና ዝብል ዘለዉ ሓይሊ ሕወሓትን ህግደፍን ነቲ ስርዓት ብልጽግና ብምውጋድ ሓዱሽ ስርዓት ክተክል ዝብል ቃልሲ ዝገብሮ ዘሎ እንትኾን ብፍላይ ሰራዊት ሻዕብያ ሓዱሽ ልእኽቱ ተሓንጊጡ ብሕወሓት እናተመርሐ 4 ኪሎ ደበኸ ክብል ምዃኑ እዩ ዝፍልጥ ዘሎ። ሻዕብያ ባሮት ኣብይ ኣሕመድ ዝበሎም ብስም ዘይገለጾም ኣካላት ኣብኣ ተጸበዩና ምስ ረኸብናኩም ንገብረኩም ሓቢርና ንሪኦ ዝብላ ክንፍታት ስርዓት ህግደፍ እቲ ዘሎ ነበልባል ካብ ዘብኡ ገለል ከም ዘበሎና ኣፍሊጡሎ። ሓኻኸኒ ክሓከካ ዝበሃል ዘለዉ ህግደፍን ሕወሓትን ብርግጽ ኣዲስ ኣበባ ከኣትዉ ይኽእሉ ድዮም ዝብል ሕቶ ኣካትዕ እኳ እንተኾነ ጽምዶ ፈጢርና ኣለና ዝብል ዘሎ ሰለስተ ሓይሊ ማለት እውን ሕወሓት ፋኖን ሻዕብያን ሓበራዊ ድሌት ዋላ እኳ እንተሃልዮም ሓዲኡ ንሓዲኡ ሓሊፉ ክህቦ ዝኽእል መኽሰብ ኣሎ ዶ ዝብል እውን ባህርያዊ እቲ ስርዓት ካብ መሰረቱ ምርኣይ ዝጠለበ ምዃኑ ተገሊጹ። ስርዓት ሻዕብያ ዝገብሮ ዘሎ ምንቅስቓስ ብጥንቃቐ ነቲ ኩናት ብዝተኻእለ መንገዲ ካብቲ ዞባ ንምርሓቕን ዝፍጸሙ ደብዳባት ድሮን ኮነ ናብ ግንባር ዝወርዱ መናእሰያት ካብ ዘብኡ ብምርሓቕ ሙሉእ ቀረባት ክገብር ብድሕሪት ኮይኑ ድፉእ ክብል ምዃኑ ቃለ ምእታው ብዘይመጋዓዊ መገዲ ክግለጽ ዝጸንሐ እዩ። ብፍላይ ኣብ ዝተፈላለዩ እዋናት ቀዳማይ ሚኒስትር ኣብይ ኣሕመድ ኣብ ባይቶ ተወከልቲ ህዝቢ ቀሪቡ ጉዳይ ቀይሕ ባሕሪ ምልከተና እዩ ብደገ ባሕሪ ከይረኸብና ድቃስ የብልናን ዝብል መልእኽትን ኣስመራ ምግዋሕ ቤት ጽሕፈት ስርዓት ግደፍ ድቃስ ዘሰኣነ ዛዕባ ብምዃኑ ንንውሕ ዝበለ እዋናት ስርዓት ብልጽግና ከመይ ነጥፎ ወይ ድማ ምስቲ ስርዓት ከጥፍእ ምስ ዝብህግ ኣካል ከመይ ይሓብር ዝብል ኣኼባ ካብ ምስጢራዊ ኣኼባታት ስርዓት ግደፍ ዝትኸውል ኣይኮነን። ኣብ መንጎ መንግስቲ ኣብይ ኣሕመድን ኢሳያስ ኣፈወርቅን ዝተኸለፈ ሕጽኖት እናሓመቐ ዝኸደን ንኣስመራ ዝነጻጸረ መጥቃዕቲ ከመይ ይቕልበስ ዝብል እውን ኣብ ኣስመራ ዝርከብ ላዕለዋይ መሪሕነት ብዝግባእ መኺሩሉ እዩ። ቅድሚ ዓመት ኣቢሉ ሕቡእ ርክብ ዝገብር ከም ዝነበረ ብፍላይ ኣብ ከባቢ ራማ ላዕለዎት ኣዘዝቲ ጀነራላት ትግራይን ህግደፍን ተራኺቦም ሓበራዊ ዕማም ክፍጽምሉ ዝኽእሉ ንድፊ ምውጽኦም ዘመላኽት ሓበሬታ መውጽኡ ይዝከር። ሕቡእ ርክባት እዞም ሓይልታት ሕወሓት ብዕሊ ኣይገበርኩን ዝብል መግለጺ ዘይሃበትሉ እንትኾን ቅዱስ ዝኾነ ርክብ ምስ ጉራብተይ ክገብር እየ ምስ ህዝብታት ኤርትራ ሰላም ይደሊ እየ ምስ ህዝብታት ሱዳን ክመሓዞ እየ ዝብል ክመሓዞ እየ ዝብሉ መግለጽታት ግን ሶምን ክተውፅእ ትረኣያ እያ። ሰራዊት ኢትዮጵያ ድሕሪ ኣስታት 12 ዓመት ካብ ቡርካባ ሶማልያ ወፂኡ ኣብ ትሕቲ ተልእኾ ሕብረት ኣፍሪካ ብሶማልያ ከገልግሉ ዝጸንሑ ወታደራት ኢትዮጵያ ካብ ቡርካባ እናተባህለት ኣብ ዞባ ባይ ሶማል እትርከብ ሓውሲ ከተማ ወፂኦም። ሰራዊት ኢትዮጵያ ካብ 2014 ኣቆጻጽራ ኣውሮፓውያን ጀሚሩ እዩ ኣብታ ከተማ ከም ኣካል ሓይልታት ሕብረት ኣፍሪካ ኮይኑ ዓሪዱ ጸኒሑ። ዕማመቲ ሰራዊት ንሶማልያ ካብ አልሸባብ ንምክልኻልን ኣገደስቲ ከተማታትን ጽርግያታትን ንምሕላውን ምንባሩ ዝግለጽ እቲ ወታደራዊ መደበር ኣብ 8 ነሓሰ 2026 ኣቆጻጽራ ኣውሮፓውያን ናብ ክፍለ ሰራዊት ሱሳ ተባህለት ሃገራዊት ሰራዊት ሶማልያ ብወግዒ ከም ተረከበ ዝተፈለጠ ኮይኑ በዚ መሰረት ወታደራት ሶማል ኣብቲ መደበርን ከባቢታ ከተማን ናይ ጸጥታ ሓላፍነት ክወስዱ እዮም። ቡርካባ ንሞቃዲሾን ምስ ባይደዋ በዝራኽባ ዓብይ ጽርግያ ተደኩና ስለ ትርከብ ኣዝያ ገዳሲት እያ። አልሸባብ ኣብ ከባቢታት እታ ከተማ ንጦፍ ብምዃኑ ጸጥታ እታ ከተማን ከባቢያን ኣገዳሲ ምዃኑ ተሓቢሩ። እዚ መስሓብ ተልእኾ ደገፍን ምርግጋእን ሕብረት ኣፍሪካ ዝኾነ ኣውስዎም ኣብ ጽንኩር ኩነት ኣትሉ ኣብ ዘሎ እዋን ዝፍጸም ዘሎ እቲ ተልእኾ መወልቲ ዝኾነ ሃገራት ከም በዓል ኣሜሪካን ካልኦትን ባጀት ስለ ዝሓፀረን ሙሉእ ብምሉእ ምምዋል ከም ዘቋረፃ ብዝገልጻሉ ዘሎ እዋን ኣብ ከቢድ ናይ ገንዘብ ጸገም ኣትዩ ይርከብ። ነቲ ተልእኾ ንምዕዋት ሰራዊትን ኣዋፊረን ዘለዋ ሃገራት እኹል ገንዘብ ክህሉ ስለ ዘይክእል ኣቐዲመን ከመይ ኣቢለን ሰራዊትን ከም ዝስሕባ ክዛትያ ጸኒሐን። ኢትዮጵያ ወላኳ ካፍታ ከተማ ትውፃእ ኣብ ሶማልያ ሰላምን ጸጥታን ንምድጋፍን አንጻር አልሸባብ ዝግበር መኸተ ንምድጋፍን ከም ተቐጽልያ ትሕብር። ካብ ቡርካባ ምውፃእ ማለት ኩሉ ሰራዊት ኢትዮጵያ ካብ ሶማል ወፂ ማለት ከም ዘይኮነ ድማ ኣስሚሩሉ ከም ዘሎ ትገልጹ። ሓይልታት ሕብረት ኣፍሪካ ቀስ በቐስ እቲ ናይ ጸጥታ ስራሕን ንሰራዊት ሶማል ኣብ ዘረክበሉ ዘለዋን ኣማሲኡ ሰራዊት ሶማል ንቡርካባ ናይ ምሕላው ዝለዓለ ሓላፍነት ክወስድ ምዃኑ ተገሊጹ። ሓይልታት ፋኖን ጉሙዝን ንከተማ ግልገል በለስ ንምቁጽጻር ዝገብርዎ ፈተነ ከም ዝፈሸለ ምምሕዳር ዞባ መትከል ገሊጹ። 5 ነሓሰ 2018 ዓ.ም ንግሆ ሰዓት 12 ኣቢሉ ሓይልታት ፋኖን ጉሙዝን ብሓባር ብምዃን ንከተማ ግልገል በለስ ንምቁጽጻር ፈተነ ካይዶም።
بمحدار زوا متكل تي وتدرو سرحيت كم زي تعوتن تا كتما ناب نور سلام كم زي تملستن أفليتهم أبا من هرياتا كتما بزسفت أمام فندا فنجي نا 10 سبات يوتك حلفن كله قطرهم زي توسنة وقعستي وغسيلهم أبا هوسبيتال باوي حكمنا يقبر لهم هلو مسارة من محدار زوا متكل زوز حابريتا على تحمشتن حزك لتشناسو شمونتن عام تمرت نقو ساعة 10 تخلطا بيلو حيلتا تفانو نقو مزن بحبار بمسلاف نكتما قلقل بلسن مكوتو تدرو سرحيت كايدوم نيرم تخونا قنت استقبر فتنا بمفشالو تا كتما حزين ابناي قدم سلاماوي تكونتا تمليسا كم تركب تيم محدار هافليتوم نبرتي تا كتما كم زي قلصو ابتوانا بوانا منقد تا كتما كبرت ازوارات مدافع كينقساقسو زتر اي خينوم نقو اب منهاريا تا كتما باستفصم متقعتي هوت 10 سبات كم زحلفت قليصو بتوسخي بركت زبولو توقعستي كبيرنا اكال قدات زبصحم كوينو حزي اب هوسبيتال باوي هوص حكمنا وكنكن يقبر لهم هلاو تحبيرهم أب موداتا بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب بز حلف ورحي كابيران بستفتر نايك قتلت السقات كاب تقدم زفلت زنبرة زناسة نفاريت كاب تركي بحو كم زبرره واشنطن بوست قايليزهم بمسارة حدث مزي تقلص بعال سلطان أمريكا واشنطن بوست أب زهبو مقلزي ترامب بشمون تحمل كاب أنكرا أب تركب جيت أير فورس وان تسغيلو دحريقن نفتا مستان فاريس تتحازت ممقبي كونتينر تسقاقي ركب اللقليزهم بدحريو تا كونتينر ناب حانت نشتي سي 32 اي نفاريت حيزو ناب بريطانيا كبصحن كلو مع خنات الزينان جلس بسلطانات دما ترامب جناب تا زعبيت جيت كم زلو كامنو تغيريو اتينا ايران سغا تقدمو بمعخنات زينا امريكا ترامب فتانا بتهاجر نمبرار زتقملو زنبرت قطر امريكا هي بزهبوتو حداش بوينغ 747 زبار شمونت تسقيلو كاب تركي زينفرو لمخنيات مخانو بمعخنات زينا امريكا يجلص نيرو نوعلا نيتو أبا أنكرا زنبرة ترامب هفتي أوانتي أبا بريطانيا بزركب مدبر أير زركبو أبلا تسرويت أمريكا نتحدث نفاريت عدت نخقابرو نتا زعرقت بوينغ 747 كوستد مخانو قاليزو نيرو يخون مبار نيويورك تايمز حاويسو بركت بلا معخنات زينا أمريكا كاب حيلتات وكلنا إيران زمت سقات نتلوت إي كم زدرخو زبز إيبانالوام صخبركم تعزبتي مدباتنا لوم يزوهرنا محبريتا تابزي زازي من لنا نمكتزالكم نمسجن السلام